السلام عليكم. ما عرفت واش كتسمعوني، واش الصورة واضحة؟ الوغ انا دكتور ولي الله سارة، طبيبة نفسية. دونك الا كنتو كتسمعوني ولا كتشوفوني، الا كان شي حد يقدر يكتب ان كومونتير. دونك غير واش الصوت واضح، الا كان شي حد يقدر بارفي. دونك كنشوف الصوت كيتسمع. الوغ انا دكتور ولي الله سارة، طبيبة نفسية مختصة في الادمان. الوغ اولا كنبغي نشكر جمعية لايمبسي اللي دارت هاد البادرة في هاد لا بيريود الصحي ولا كونفينمون. دونك كاين بزاف ديال مختصين نفسيين، اطباء واخصائيين نفسيين اللي كيحاولوا يرافقوكم في هاد الفتره هذه باش دوز بطريقه مزيانه. شي تساؤل اللي عنده توتر، هاد الاخصائيين كاينين على ودكم. دونك كنعاود نشكر الجمعيه مره اخرى اللي دارت هذه البادره وتحت هذه الفرصه للناس باش نتقربوا لي. دونك موضوع اليوم غيكون حول الوسواس القهري او ما يسمى بلو تروبل اوبسيسيونيل كومبولسيف. غنحاولوا بطريقه مبسطه شنو هو الوسواس القهري، العلاج ديالو، شنو هي بعض الانواع اللي كتشاف بكثره ديال الوسواس القهري، وكيفاش نحاولوا نتفاداوه، وكيفاش نقدروا نتعايشوا معاه مع الاسر ديالنا. الوغ كنتسنى نشوف يكونوا شويه ديال الناس اكثر باش نبداو هاد لو لايف ديالنا. الوغ وسواس القهري. الوغ وسواس القهري ولا لو تروبل اوبسيسيونيل كومبولسيف غنحاولوا نشرحوه. شنو هو عباره عن دي زوبسيسيون اولا دي كومبولسيون اولا كيكونوا بجوج. الوغ ماشي بالضروره كيكونوا بجوج، حنا غنحاولوا نعطيو واحد الشرح اللي هو تابع لو دي اس ام 5 ولا دليل تشخيص الامراض النفسيه والعقليه اللي متبع واللي هو مرخص به. لان اون طوندونس بزاف الناس انهم غير كتكون بعض الاعراض كيقول لك عنده الوسواس القهري، لا ماشي كلشي عنده وسواس قهري. دونك غنحاولوا نشرحوه بطريقه مبسطه. دونك قلنا هو دي زوبسيسيون ولا دي كومبولسيون. الوغ شنو هما لي زوبسيسيون؟ لي زوبسيسيون هي عباره عن واحد الافكار اللي كتفرض على الشخص، يعني ماشي هو اللي باغيها تكون، كتفرض عليه في الدماغ ديالو افكار، ولا بعض المرات طريقه كتكون بطريقه ديال ديزيماج ولا صور. هاد الافكار كيكون الشخص كيدير بزاف ديال لي زيفور ولا بزاف المجهودات باش يقدر يحبسها، ما كيقدرش. دونك ما كتكون خارجه على السيطره ديالو. هاد الافكار كيكون الشخص اون جينيرال عارف بان ما عندها حتى شي معنى، دونك الي ابسورد، ولكن كاينه. يعني كاين الله يحسن العوان الناس كيقول لك راه بغيت نبلوكيها ولكن ما كنقدرش، جاريف با. دونك هاد الافكار الميزه ديالهم في لو توك انها كتعطيني واحد التوتر اللي هو كبير بزاف. الشخص ما كيقدرش يستحمل هذاك التوتر. دونك بروغريسيفمون في الاول كتكون الافكار، الشخص بشويه بشويه كيحاول يلقى شي طريقه باش يهبط داك التوتر لانه ما يقدرش يتعايش به. دونك هنا فين كيبانوا عندي دي كومبولسيون ولا اللي هما عباره عن افعال ولا دي، يعني واحد الافعال اللي كيبدا يديرهم الواحد دو مانيير، يعني واحد التقاليد اللي كيولفهم وكيديرهم
بنفس الطريقه دو ماني ريبيتيتيف، كيبقى يكررهم بنفس الطريقه وكيكونوا اكسيسيف يعني بكثره. ماشي واحد مثلا جات واحد الفكره اوبسيسيونيل مره غنردوه راه عنده ان توك. دونك خاصني هاد الافكار يكونوا وكيكون كيترتب عليهم واحد الافعال. هذيك الافعال كيكون الهدف الوحيد ديالها هو انها تهبط لي داك التوتر اللي جايني. دونك فورسيمون كيكونوا هاد لي كومبولسيون هادو، ولا كيولي الواحد كيدير واحد لو كومبورطمون واحد اخر اللي هو ليفيتمون، كيهرب. يعني الحاجه اللي غتعطيها التوتر غنبعد منها ونرتاح. الحاجه اللي غنعرفوا هي انه كو سوا كو سوا هاد لي كومبولسيون الافعال اللي كيديرهم الواحد باش يهبط التوتر، ولا كو سوا الاجتناب ولا الهروب، هادو بجوج كيخليو لو تروبل يبقى. سي دي رونفورسمون نيجاتيف. دونك لو تروبل ما كيمشيش، كيبقى tant que tant que كندير هادوك لي كومبولسيون ولا tant que كندير de l'évitement. Donc هذا le premier critère ديال le DSM-5 par rapport au TOC. deuxième critère ولا الحاجه الثانيه اللي ضروري خصها تكون عندي باش نقدر نهضر على لو توك هي انه ضروري خاص يكون هادوك الافعال يضيعوا ليا واحد القدر، واحد المده معينه في النهار. على الاقل سلون DSM-5 خصني على الاقل يعني 1 اور ساعه في النهار اللي انا كنكون كنضيعها في دوك الافعال اللي انا كندير باش نهبط داك التوتر. دونك كيكون عندي واحد لو روتونتيسمون على لو فونكسيونمون سوسيو بروفيسيونيل ديالي. دونك هنا كنشوف شي اسئله غنقدر نرجع ليهم توتالور. غير اللي كاين هو ان دونك الاولى خاصني لي زوبسيسيون لي كومبولسيون ولا بجوج ضروري يكونوا. الحاجه الثانيه خاصني نكون كنضيع الوقت او موان ساعه في النهار بلس ان روتونتيسمون سوسيو بروفيسيونيل ديال على الشخص، يعني على الحياه الاجتماعيه ديالو الحياه المهنيه ديالو. والحاجه الثالثه ما يكونش هاد الافكار ولا هاد تكون ناتجه على واحد لا مالادي اللي هي اورغانيك مرض عضوي، ولا ناتجه على ادويه ولا مواد مخدره. لان بعض المرات كيكونوا عندي شي ادويه ولا مواد مخدره اللي كتقدر تعطيني هاد الافكار وكيكونوا باساجي وكيدوزو. دونك هادو هو التعريف ديال الوسواس القهري سولون دليل تشخيص الامراض النفسيه والعقليه. دونك كنشوف شي اسئله سمحوا لي. Alors, Hamid من الدار البيضاء. Alors, s'il vous plaît, je souffre de TOC. Je passe la journée à laver et nettoyer. Je suis allée voir un médecin, une séance. Comment ça se traite? Merci. Donc, Hamid, لخص لينا بزاف ديال الأسئلة في سؤال واحد. مزيان اللي طرق لهاد الأسئلة وهو هضر بالضبط على لو توك دو نيتواياج. حنا كان عندنا لو دوزيام فولي ديال التعريف بالتوك، هو اننا غنهضروا على لي تيماتيك ديال التوك اللي كيكونوا بزاف اللي كنشوفوا بكثره. Alors en général le TOC اللي كيكون عندنا بزاف عندنا لو توك دو بروبرتي، هو هادشي اللي كيهضر عليه دابا سي حميد. لو توك دو بروبرتي كيف حنا كنا قلنا بانه لو توك هما عباره عن افكار وافعال. الوغ الفكره اللي كتكون عند الواحد اللي عنده ان توك دو بروبرتي اي دو لافاج هو لا كونتاميناسيون، سيتادير راه نقدر انني مثلا نستعمل ولا ناكل شي حاجه وتقدر تكون كونتاميني مسخه وتقدر تعطيني انا امراض اللي من بعد بشي حاجه خايبه. دونك اي لا كومبولسيون ولا الفعل اللي كيدير الواحد باش يهدن راسو هو لو لافاج، يعني كيغسل بزاف. وكنلاحظوا بان هاد الناس كيوليو يستعملوا لي ديتيرجون لو جافيل داكشي بكثره. دايوغ بارمي لي كريتير ديالنا باننا كنشوفوا واش الواحد بدا كيبرا مع الدواء ولا مع الحصص، حنا نرجعوا من بعد الدواء، هو اننا كنشوفوا حتى لا فاكتور ديال الماء ديالو واش كتبدا تنقص بروغريسيفمون لانها كتنقص جوستومون. دونك هنا حميد كيهضر على لو توك دو نيتواي دو بروبرتي بريسيزيمون. دونك افيكتيفمون كاين هذا النوع ديال الوسواس القهري ديال النظافه. هو قال بانه شاف طبيب اون سيونس حصه وحده. اللي غنقول لحميد ان لو توك كيداوى وحنا غنهضروا على الدواء جوستومون، ولكن
امبوسيبل، ما يمكنش تكون كافيه تماما. كو سوسوا اختارينا العلاج بالادويه ولا كو سوسوا اختارينا العلاج بالحصص، حصه وحده ما يمكنش تكون كافيه ابدا. دونك الحاجه اللي غنقدر ننصحو انه يعاود يرجع يشوف الطبيب ديالو، لان الدواء الا كان خدا دواء راه كيتخاد واحد المده وعاد كيتحبس، ولا كان اختار انه يدير العلاج بالحصص راه حصه وحده ما كافياش تماما، خاصو بزاف د الحصص باش تكون نتيجه. Alors, Ismaël Marbat, quels sont les moyens de traitement du TOC s'il vous plaît? Donc, ça rejoint la même question. احنا غنطرقوا ليها حاليا إسماعيل. Alors غنعطي بعجالة لي تيماتيك اللي كيكونوا بزاف فريكونط ولا اللي هما كاينين بزاف ديال لو توك ولا الوسواس القهري. دونك هضرنا على لو توك ديالنا، لو توك دو فيريفيكاسيون، يعني الواحد يسد الباب ويقول واش سديت ما سديتش. دونك غيرجع يشوفهم واش سديت البوطه. كنلقى الواحد اللي كيرجع مثلا كيقول لك راه 6-7 المرات 8 المرات وانا كنشوف واش سديت ولا ما سديتش. كنوصلوا لانه الناس بعض المرات كيقدروا يمشيو لخدمتهم ويوصلوا ويبدا هذيك الفكره اللي كتاثر عليه واللي كتسيطر عليه راني ما سديتش الباب. دونك كنلقاو كلكو باسيون ولا بعض الناس اللي كيجيو يدوزوا انه كيلقى هنايا فين غنهضروا على هذيك ساعه في النهار ديال لا كومبولسيون كيضيع اكثر من ساعه، لان كيقدر يوصل للبلاصه اللي هو باغي يوصل ليها ولكن غيعاود يرجع باش يشوف راسو واش سد الباب سد البوطه. امبولسيون ولا هذاك الفعل باش يهبط داك التوتر ديالو، كل واحد كيفاش كيبدا يلقى. كاين اللي غيدير ليفيتمون الهروب تماما، هو انه غيختار انه ما يبقاش يخرج. دونك هنا كاين عندي ان روتونتيسمون على الحياه العمليه الشخصيه الاجتماعيه، يعني الواحد كيولي ساد. وكاين اللي لو كونترير غيدير دي كومبولسيون، كل واحد كيفاش كيلقى الطريقه باش يحاول يكالمي هذاك التوتر ديالو. اغلبيه ديال الناس كيقدروا مثلا الا سدوا الباب كيصوروا الباب، دونك حتى الا جاتو ديك الفكره في الخدمه ديالو كيقلب الهاتف ديالو غيلقى راسو افكتيفمون راه سد الباب. مي غنرجعوا نقولها كو هروب ولا الافعال نيجاتيف اللي كيخليو المرض يبقى وعمره ما يمشي. الحل الوحيد. السلام عليكم. دونك malheureusement la connexion تقطعت. je ne sais pas si là vous me recevez. واش دابا كتسمعوني؟ alors لا كنتو كتسمعوني، لا كان شي حد يقدر يقولها لي. Oui, alors merci Wafa, جاوبتني. oui effectivement Iman. alors دونك فاش شنو كنا كنقولوا؟ الوغ كنا كنهضروا على الوسواس القهري ديال لا سيمتري ديال لي جون اللي هما اورغانيزي بزاف. كتلقى انهم كيدوزوا النهار كله في انهم كيقادوا الدار كيصوبوها، حتى شي حاجه ما خصها تحيد من بلاصتها. عندنا عاوتاني لو توك ديال لي زامبولسيون، الخوف انني نادي راسي ولا نادي الناس الاخرين اللي قراب ليا. هذه بزاف كنلاحظوا عند الامهات مع الابناء ديالهم بزاف، وهذا كيقدر يكون اون التيراسيون ديال لا كاليتي ولا ديال الجوده ديال العلاقه ديال الام مع الابناء ديالها، لان كتحاول انها تبعدهم الماكسيموم عليها. علاش؟ حيت خايفه انها تاذيهم، ماشي حيت ما باغاش الله يحصل لها العوان. دونك هادو بزاف ديال لي توك اللي كنشوفوهم بزاف. هنا هضرنا على هاد لو توك. وكاين لو توك اللي هو ايدياتيف، عباره عن هنا واحد الافكار اللي كتفرض على الشخص جوستومون، اللي اون جينيرال كتكون عندها علاقه بدي سوجي تابو اللي ما غنقدروش نهضروا فيهم، حشومه اون جينيرال اون رابور مع الدين ولا اون رابور مع الجنس. وهنايا بزاف ديال الناس هنا فين كيكون عندي بزاف ديال لاسوسياسيون مع مرض الاكتئاب، لان شنو كيوقع للناس؟ كيلوموا راسهم حيت ما عندهمش الحق يفكروا دوك الافكار على داك الدين بهذيك الطريقه، ولكن الافكار كتغلب عليهم، كيبداو يلوموا راسهم. اللوم اون سوا سي ان فاكتور دو ستريس، والحاجه اللي غنعرفوا انا لو ستريس كيطلع ليا دوك الافكار، ودونك كيبقاو يدوروا في واحد الدائره اللي هي مغلقه، اللي ما خاصهم يهرسوها من شي بلاصه باش يقدروا جوستومون يخرجوا من هاد لو تروبل. دونك كنشوف هنا بان بزاف ديال الاسئله بارابور للعلاج. عندي الوغ هنا Alors Mariama, من قلعة سراغنا. السلام عليكم. Donc j'ai 45 ans, je souffre vraiment du TOC
et ce depuis 10 ans. Le psychiatre m'a conseillé un traitement médical. J'ai peur que ça me donne une addiction. Ça, c'est une très bonne question. غنجاوبوا عليها justement tout de suite. Alors هنا غنهضروا على العلاج. العلاج ديال الوسواس القهري. عندنا دو فولي. كاين العلاج بالادويه وكاين العلاج بالحصص. الوغ بالادويه ما غندخلوش في لي ديتاي ديال الادويه، مي الادويه هي عباره عن دي زانتي ديبريسور اللي هي مضادات اكتئاب، هي اللي كتقدر تداوي ليا. سي لو تريتمون دو فون ديال لو توك. الوغ الحاجه اللي غنعرفوا ان لي زانتي ديبريسور ما كيديروش ادمان تماما. كاين شي ادويه اللي كيديروا ادمان غنهضروا عليهم، ولكن لي زانتي ديبريسور ما كاينش الادمان ابدا. لي زانتي ديبريسور ما خصهمش ينعسونا، اغلبيتهم دابا لا نوفيل جينيراسيون ما كينعسوش، يقدر الواحد ياخذهم في الصباح ويمشي لخدمته بطريقه عاديه. دونك هذا باش نهضروا على لي زانتي ديبريسور. اللي كاين ان لي زانتي ديبريسور ما كيعطيوكش نتيجه ما بين ليله ونهار، دونك خاصهم شويه د الوقت باش يعطيو النتيجه. الوقت اللي خاصنا هي ما بين 4 حتى 6 الاسابيع. في هذاك لو مومون بعض المرات ما كنقدروش نخليو لو باسيون بحال هكاك، سورتو لا كان داك التوتر كتير. دونك هنا فاش كنزيدو دي زونكسيوليتيك اللي كنقدروا نعطيوهم في الاول. اللي كاين انا لي زونكسيوليتيك خصنا نعرفوا بانهم جوستومون كيديروا الادمان، ولكن كيديروا الادمان الا بقيت ناخذهم بطريقه كثيره ويوميا واحد المده اللي هي تقريبا 3 شهور. حنا ملي كيتعطاو لي زونكسيوليتيك كيتعطاو واحد المده اللي هي قصيره وكنبقاو غاديين وكنقصوا فيهم لو طون اللي الدواء اللي هو لو تريتمون دو فون يعطينا النتيجه ياك. دونك هنا غنحط لو فولي ديال الادويه. مانون عندي لو فولي ديال لا بسيكوثيرابي اللي هي ان فولي مهم جدا في لو توك. علاش؟ الدواء يعطي كاع النتيجه، كيعطي واحد النتيجه ولكن كتوصل واحد الوقيته وكيقدر يحبس. يعني ما في اغلبيه الاحيان ما كتكونش عندي واحد النتيجه ديال 100%. مي سوبوزون كاع كانت عندي نتيجه ديال 100%، الحاجه اللي غنعرفوا ان مني كان اون اسوسي الدراسات كلها اللي دارت، مني كنجمعوا الادويه مع الحصص النتيجه كتكون حسن وكتكون اون بريفونسيون ديال لا ريشوت. سيتادير كو تادوك مني كنحبس الدواء لو ريسك ديال انني نعاود ندير مره اخرى نفس الحاله ولا لو ريسك ديال النكسه كيكون اقل بزاف. علاش؟ لان مني كنهضروا على العلاج بالحصص كنهضروا على العلاج السلوكي المعرفي. الوغ لا ثيرابي كوغنيتيف كومبورتمونتال شنو هي؟ سي اون ثيرابي اللي الهدف ديالها هو ان الواحد في التالي كيولي هو لو ثيرابيوت ديال راسو. سيتادير ملي كتوقع ليا هادي فوالا راني تعلمت كلكو تكنيك وليت اوتيي، خديت دي تكنيك من عند لو ثيرابيوت ديالي وغنقدر نستعملهم من بعد. دونك الحصص العلاج السلوكي المعرفي عباره عن حصص اللي هما كولابوراتيف، يعني بجوج كنخدموا كو سو سوا لو ثيرابيوت ولا المريض. ضروري داكشي علاش الناس اللي كيجيو في واحد الحاله ديال الوسواس القهري مجهد بزاف وكيكون اسوسي الحاله ديال الاكتئاب اون جينيرال اون لور كونساي انهم ياخذوا الدواء لمده شهر وعاد يبداو الحصص. علاش؟ لان خاص ديجا يكونوا قادرين وانهم يتبعوا دوك الحصص العلاج، حيت في الحصص العلاج كيكونوا عندك دي تاش كنعطيوكم بحال تمارين الا بغينا نقولوا اللي الواحد يدوا لي زاكومبليغ في الدار. الوغ باش يقدر يديرهم خاص ديجا يكون مرتاح، حيت الله يحسن العوان في لو توك راه لي نيرون خدامين طول طون، الواحد ما مرتاحش لا ليل لا نهار. دوك الافكار حتى ملي كيجي يرتاح الافكار كيبقاو النهار كامل وهما مسيطرين عليه وما قادرش يرتاح في مره. دونك حنا كنمسحوهم باش بعض المرات ياخذوا لو بروميير موا ملي كيكون ان توك سيفير، لو بروميير موا ولا الشهر الاول كيتخاد الدواء ومن بعد كنكملوا بلي دو بالدواء زائد الحصص. دونك نرجع للحصص العلاج السلوكي المعرفي. سي ان لو ثيرابيوت كيحاول ديجا انه يجيب هذيك الفكره اللي هو الشخص عارفها ابسورد وعارفها ما عندها حتى شي معنى، كنحاولوا اننا نجيبوها لان بعض المرات كيكون المريض ما قادرش يفيرباليزيها، ما قادرش يهدر ويقول لك راه الفكره اللي عندي في راسي، لانه هو براسو كيقول راه ما عندها معنى. ولكن راه بروغريسيفمون كنخرجوها. لا بروميير ايتاب سي ايدونتيفي هذوك لي ديستورسيون كوغنيتيف ولا دوك لي بونسي اللي هما ما عندهم معنى وابسورد عند المريض، كنخدموا عليهم. ومن بعد اون ميم طون كاين لو كومبورتمونتال، هو اننا كيفاش نحاولوا اون لوت كونتر هذوك لي كومبولسيون ولا دوك الافعال اللي كيدير، كنحاولوا اننا نبعدوا بهم
منهم او ماكسيموم. دونك جيسبر نكون جاوبت على سؤال على الدواء. دونك مريم الدواء ما كيديرش ادمان تماما كيف قلنا. بالنسبه لحميد لا ميم شوز، شرحنا بان حصه وحده ما كافياش تماما. الحصص ديال العلاج السلوكي المعرفي كيقدروا يمشيو حتى ل 20 حصه باش كيبدا يبان ليا النتيجه. حاجه اخرى غادي نشير ليها مهمه، بزاف الناس كيشوف طبيب نفسي ولا معالج نفسي مره ولا جوج وكيقول لك لا راه درت الحصص وما عطاوني حتى نتيجه. حصه ولا جوج امبوسيبل تعطيك نتيجه. الحصص الاولى يلاه كنحاولوا نتفهموا ونفهموا المرض ديالنا شنو فيه، يعني كنكونوا في لا تيوري اكثر من اننا كنكونوا في لا براتيك. وبزاف ديال المرضى اللي كيقول لك لا صافي ديريكت بغيت نبدا في لا براتيك، راه المشكل اننا الا ما استوعبناش ولا ما درناش اون بون ريستركتوراسيون كوغنيتيف وفهمنا وخدمنا على الافكار هي الاولى، راه واخا نحطوكم في لو تيران ونقول لك يلاه صافي اوكي ملي غتمشي الو غادي تاكل اليوم في ريستورون ما غيوقع لك والو، ما غاديش تقدر، لان ديجا الفكره هي اللي مبلوكيانا. دونك الخدمه راه كتكون بزاف او ديبي على لا تيوري، على الافكار اللي كدور في الراس، هذا باش نقدروا نوصلوا لتو سكي براتيك ولا كومبورتمونتال. Alors, Zineb Ben Agadir, bonjour docteur, j'ai 18 ans, je souffre de TOC. Mon médecin me dit que c'est héréditaire. Est-ce que c'est le cas? Est-ce que ça veut dire que j'ai une maladie dans mon cerveau? C'est chimique. Merci docteur pour ce sujet. Alors, هاد السؤال مهم زينب، شكرا حيت سولتيه. Alors, le TOC, منين كيجي le TOC? Alors, le TOC comme أغلبية ديال les troubles psychiques, ils répondent le modèle biopsychosocial. Ni كنهضروا على modèle biopsychosocial biologique déjà. Donc فيه le facteur génétique باش نجاوب على السؤال ديالك زينب. لو فاكتور هيريديتير كاين في لو توك، كنلقاو بزاف العائلات اللي فيهم بزاف الناس فيهم لو توك. كاين بيولوجيك، عندي ان ديزيكيليبر في دي نوروترانسميتور، واحد الموصلات عصبيه اللي نورمالمون كيكون المخ ديالنا كيفرزهم بواحد الطريقه، كيوقع انه كيولي فيهم واحد عدم توازن، وهذاك عدم التوازن il peut être en rapport مع هادوك لي زوبسيسيون، هادوك الافكار اللي كتسيطر عليا. مي هذا لو فاكتور بيولوجيك ما معنيتوش ان اي واحد عنده لو جين ولا عنده ان فاكتور هيريديتير راه غادي يبان عنده المرض. لا، علاش؟ حيت نعاود نقولوها سي لو موديل بيوبسيكوسوسيال. دونك بيولوجيك سي تو سكي بيولوجيك وجينيتيك، ولكن ما نساوش ان ضروري لونفيرونمون كيلعب واحد الدور مهم كبير. بلس il me faut ضروري واحد الفاكتور ديكلونشون، سيتادير واحد العامل اللي غيديكلونشي ليا المرض جوستومون. وهنا غنهضروا توتالور على هاد لا بيريود اللي حنايا جالسين فيها، وفي هاد لا بيريود ديال كورونا فيروس، وغنهضروا شويه بزاف على تو سكي توك دو بروبرتي في هاد الوقيته، لان بزاف الناس ولاو كيقول لك واش انا ولا عندي وسواس قهري مع الكورونا فيروس. لا اوني لا بور فو كالمي، كاين شي حوايج اللي لا غنطرقوا ليهم. غنكمل غير السؤال الجواب على زينب ونطرقوا ليهم. Alors, mon médecin me dit que c'est héréditaire. Oui, الجواب le facteur héréditaire est possible. Est-ce que ça veut dire que j'ai une maladie dans mon cerveau? Là, c'est pas une maladie في le cerveau. Donc نعاود نقولوها، راه ماشي مرض عقلي، راه مرض نفسي. Mais c'est un déséquilibre في واحد les neurotransmetteurs ولا واحد السيالات العصبية. Alors, Monsieur Adil, je souffre depuis 25 ans. Depuis la mort de mon père. Alors, الله يحسن العوان والله يرحم الأب ديالك سي عادل. Alors, effectivement, donc ممكن انك تكون 25 عام وانت هي كتعاني من الوسواس القهري وانت شرتي الموت ديال الاب ديالك اللي يقدر يكون هو لو فاكتور ديكلونشون ديال لا مالادي. يعني كاين عندي واحد الهشاشه في صديق، كنا فولنيرابل، واحد لو تيران كان فولنيرابل، وكنا عندنا واحد القابليه ان المرض يبان. ممكن ان الوفاه ديال الاب ديالك هي ديك بحال اللي كنقولوا ديك الفتيله اللي شعلات المرض. دونك شعلات المرض راه ماشي هي اللي عطات المرض، مي شعلاته، حيت كيف كنقولوا راه بزاف العوامل اللي كتجمع باش كتعطيني لو توك. السؤال ديالي 25 عام مده شويه طويله. واش الا كنتي مازال معنا سي عادل، واش شفتي اخصائي نفسي؟ واش حاولتي تعالج ولا كاين لو توك وتقبلتو كيف هو وحاولت نتعايش معاه؟ دونك الا كنتي مازال معنا غنشكرك الا جاوبتينا. الوغ
Madame Oumaima Menarbat, j'ai 29 ans. Actuellement, mon entourage et surtout mon mari pensent que je suis excessive en termes de propreté et précaution contre le coronavirus. Est-ce que j'ai un TOC? Donc, هذا هو السؤال justement اللي هضرنا عليه tout de suite avec un message juste après avec les mesures hygiéniques que préconise l'OMS contre le coronavirus. Est-ce qu'on peut développer un TOC? Madame Salima Mendar Al-Beda. Alors, pour les deux questions, alors هنا غنطرقوا. Alors في الشرح الاول اللي شرحنا لو توك وشرحنا لي زوبسيسيون هضرنا بانه كيكونوا هاد الافكار والواحد عارف بان ما عندهم حتى شي معنى، والخوف كيكون كبير من شي حاجه اللي هي ما كايناش، اللي نورمالمون ما كتخلعش ياك. هنا ما يمكنليش نطبق هذا الشيء على توسكي كورونا فيروس دابا. علاش؟ لان لو كورونا فيروس كاين ماشي ما كاينش. دونك لو ام اس عطات ولا المنظمه العالميه للصحه عطات واحد التدابير وقائيه ديال غسل اليدين، ما نسلموش على الناس، الا شريت لي كورس خاصني نديزانفيكتيهم بلو جافيل. دونك هادشي كله عطاتو المنظمه العالميه للصحه. دونك ماشي جاتو عطاتو حيت داروا دراسات. دونك لا ماشي الا كنت كندير هادشي معنيتها عندي ان توك. اولا ما يمكنناش نهضروا على توك في هاد لا بيريود تماما. علاش؟ لان هاد لا بيريود كلشي كيتسنى شنو هو لو كورونا فيروس. كلشي خايف وهذه عاديه، غير هو الخوف نعرفوا بانه سي اون ايموشن عاديه، احساس عادي في هاد لا بيريود. فوقاش غيولي ماشي عادي ملي كيولي اكسيسيف وكنولي ما كندير حتى شي حاجه النهار كله وانا كنقلب على لي زاكطواليتي ديال الكورونا فيروس. شحال من واحد مات، شحال من واحد اون جينيرال كنقلب على داكشي السلبي ماشي حتى داكشي الايجابي ديال الكورونا فيروس. دونك شحال من واحد مات بها، شحال من واحد ما تشافاش بها. دونك هنا كيولي هذا الخوف هذا باثولوجيك، يعني كتولي هضرتي النهار كله عليها غنخلي خدمتي، غنخلي ولادي، غنخلي داري، غنخلي كلشي وغنتفوكاليزا في الكورونا فيروس. سو كي موفي. داكشي علاش ما بين التدابير وما بين النصائح اللي نقدروا نعطيو هو انه نبعدوا شويه من لي ريزو سوسيو فين ما تكون شي معلومه اللي هي ما كايناش ما عندي ما ندير بها، فيما تكون شي حاجه اللي انا ما متاكدش منها لا. دونك الحاجه اللي غنقدر نشوف هما المواقع اللي هي افكتيفمون فيابل اللي كاينه بصح، ماشي داكشي اللي كيدور في التصاور في الواتساب ولا هذا باش نقص. علاش؟ لان لا كونتيتي ولا الكميه ديال دوك الافكار ولا ديال دوك الوساوس وديال النظافه اللي كندير لي بروبورسيونيل لهذيك التوتر اللي عندي. كل ما شفت داكشي بزاف، كل ما التوتر تزاد، كل ما فورسيمون غنحاول انني ندير تدابير وقائيه اكثر واكثر. دونك لا ما غنهضروش على ان توك بوغ répondre لمدام سليمه. لا vous pouvez dire à votre mari لا ما عندكش وسواس قهري بور لو مومون. فوقاش غنقدروا نهضروا على وسواس قهري ملي غيفوت هادشي كله ان شاء الله ديال كورونا فيروس وغنرجعوا للحياه الطبيعيه ديالنا. غادي ديك الساعات الا بقاو هاد الاعراض وبقيت في نفس المنهاج، يعني كنقي بزاف، كنغسل بزاف، كنستعمل لو جافيل بزاف، كنفكر عندك توقع ليا شي حاجه وعندك نتانفيكتا، هنا غنصحك افكتيفمون انك تشوفي اخصائي نفسي اللي غادي يقدر يعاونك بور ديباسي هذيك لا بيريود، لان هذه ماشي سهله. alors ma réponse. نهاد. هل الاهتمام المفرط بنظرة الآخرين علينا يعتبر من بين أنواع الوسواس القهري؟ لا، هاد الاهتمام الكثير بنظرة الآخرين ما كيتعتبرش وسواس قهري، ولكن السؤال ماشي هو الاهتمام، حيت الاهتمام سيمبتوم، هذا اعراض ما بين الاعراض، ولكن السؤال هو علاش كنهتم بزاف من نظره الاخرين. واش نقدروا ندخلوه بزاف ديال الامراض؟ واش كنخاف انهم يضحكوا عليا؟ واش كنخاف انني نكون قل منهم؟ واش هذا نقص في الثقه في النفس ولا في ليستيم دو سوا؟ دونك الا كنتي معنا نهاد، شنو الفكره اللي ديغيير في اي حاجه، في الطب النفسي ولا في علم النفس، في اي حاجه ضروري خاصني الفكره من موراها. حيت مثلا نقدر نعطي مثال، واحد اللي ما كيركبش في لاسانسور،
نقدر يكون عندي جوج حوايج، يقدر يكون يا اما فوبي سوسيال يعني فوبيا اجتماعيه ما كيبغيش يكون مع الناس دونك الا كان بوحدو غيركب، ويقدر يكون خوف من لاسانسور سادير اون فوبي. دونك جوج حوايج ديفيرونت. دونك ديما شنو الفكره اللي عندي اللور، واش الافراط بزاف باش نشوف الاخرين، واش نقص في الثقه في النفس ولا شنو بالضبط. دونك الا كنتي شنو الفكره ديغيغ اللي عندك. Donc, alors, Ralia Menfes, bonjour docteur, j'ai 24 ans. Avec les mesures hygiéniques que préconise l'OMS contre le coronavirus. Donc, هذا هو نفس السؤال اللي جاوبنا عليه مدام سليمة tout à l'heure. Question. Marwan Menstat, j'ai 22 ans et je suis obsédée par le rangement. Je suis très lent, je passe beaucoup de temps le matin à m'habiller. Du coup, des fois, j'arrive très tard à l'université. Alors, effectivement, مروان هذا نوع من أنواع الوسواس القهري هو اللي هضرنا عليه tout à l'heure وقلنا justement الوسواس القهري ديال لو رانجمون ولا سيمتري. دونك كاين ماشي ما كاينش، هذا وسواس قهري. السؤال ديالي alors comment faire pour être moins lent, c'est plus fort que moi. Alors comment faire pour être moins lent، عندنا حل واحد هو اننا نتعالجوا من هذا الوسواس القهري، هذا هو الحل اللي عندنا. دونك هنا كنصحك انك تشوف معالج ولا طبيب نفسي اللي يقدر يعاونك في هذا الوسواس، يا اما encore une fois نهضروا على الدواء، يا اما بادويه يا اما بحصص. مي جوستومون حاليا راك في لونيفرسيتي، il faut penser à plus tard، نفكروا في من بعد. الا جوستومون ولينا في الخدمه كومون فير، الا عندي واحد لا ريونيون مع 8 الصباح كي غندير تنوصل ليها، دونك هادشي غياخذ لك وقت بزاف. دوطون بلوس ما نساوش انه كل ما تزاد كل ما الاعراض كيقدروا يتزادوا وكيولي كثر. الا عطينا غير مثال، مثلا الناس اللي كتقول لك كنغسل يدي، في الاول راه كنكون كنغسل يدي 3 المرات 4 المرات وكنهبط التوتر، ولكن بروغريسيفمون كنولي نغسل يدي 10 المرات 20 مره باش نهبط التوتر، وكيبقى داكشي غادي وكيتزاد. داكشي علاش طوطالوغ كنا كنقولوا بان هادوك الطريقات بجوج، كو سوسوا الهروب ولا كو سوسوا الكومبولسيون ولا دوك الافعال اللي كيهبطوا التوتر، سي دي رونفورسمون نيجاتيف اللي كيخليو المرض يبقى وكيزيد يتطور. دونك اللي غنصحك ان طونك حنا مازال في الاول ديالو نحاولوا اننا نعالجوا راسنا قبل ما Alors moi je fais monsieur Hafed, moi je fais des crises d'angoisse et c'est vraiment pénible. Alors les crises d'angoisse ما عندهمش علاقة بلو توك اون سوا، ميم سي في بعض الاحيان لونكسيتي ولا التوتر في التوك كيكونوا ولا في الوسواس القهري كيكونوا طالعين بزاف لدرجه انهم يقدروا يعطيوني دي زاتاك دو بانيك ولا نوبات الهلع. مي نوبات الهلع جو بونس كو داز ان لايف على نوبات الهلع ولا على لي زاتاك دو بانيك، وهما واحد النوبات اللي كيكونوا عندي فيها بزاف الاعراض، وماشي بالضروره يكونوا كلهم، الا عندي منهم 5 كنهضر على نوبه ديال الهلع اللي هاد الاعراض كيكونوا عضويه، قلبي كيضرب بزاف، كنحس براسي مكجوج، ما قادرش نتنفس، نحس براسي بحال غنتسطى ولا غنموت. دونك هادو ما عندهمش علاقه بلو توك اون سوا، سوف الا كان السؤال ديالك انه كاين وسواس قهري لدرجه انه بعض المرات كيعطيني هادوك لي كريز ديال لونغواس. دونك انا اللي غنقول لك انه مسيو حفيظ راه داز لايف على لي زاتاك دو بانيك، لا قدرتي تشوفو راه غيعاونك بزاف. Alors monsieur Adil اللي tout à l'heure طلبنا منه انه يكمل لنا السؤال ديالو. Alors depuis 25 ans j'ai pris plusieurs antidépresseurs et cela fait 2 ans que je fais de la psychothérapie avec un neuropsychologue. C'est vrai que ça se stabilise, mais je fais des rechutes récurrentes à n'importe quel facteur stressant. Mon TOC a une thématique. ما فهمتش هذاك الكلمه اللي من موراها. alors
الوغ كي كدير اون بسيكوثيرابي، ما عرفتش شنو على بسيكوثيرابي، ولكن الحاجه اللي عندي مهمه هنا قلتيها مسيو عادل، هو انك غير كيجي نيمبورط كل فاكتور ستريسون كتكون اون ريشوت. هنا هنا غنصحك انه نديروا العلاج السلوكي المعرفي جوستومون، حيت ما بين ابرز الحوايج ديال العلاج السلوكي المعرفي هو لا بريفونسيون ديال لا روشوت. شنو لي تكنيك اللي نقدر ندير بوغ ايفيتي لا روشوت؟ حيت الواحد كيولي عارف راسو ملي كيجي ان فاكتور ستريسون، سورتو كو فو بريني دي زانتي ديبريسور حسب شنو قلتي. دونك ملي كيكون ان فاكتور ستريسون اون جينيرال راه كتكون داخله في العلاج السلوكي المعرفي اون بون بسيكو ادوكاسيون على المرض اون سوا. دونك المريض كيولي عارف راسو، كيكون ان فاكتور ديكلونشون، لو فاكتور ديكلونشون ولا ستريسون الواحد كيعرف راسو راه غتوقع له اون ريشوت. دونك هنا كيولي مانيابل، عارف راسو راه في هاد الوقيته خاصني نزيد في الدواء بيان سور باتفاق مع الطبيب ديالك، ولا راه كيخاصني نتشاف اسي سوفون في الحصص ماشي بحال الايام العاديه. دونك هنا غادي ننصحك ان الا كنتي كدير اون بسيكوثيرابي ليديال هي تكون انك كدير علاج سلوكي معرفي، ولا كنتي كتاخذ دواء نديرو اون بون بريفونسيون ديال لا روشوت. سيتادير ملي يكون عندي ان فاكتور ستريسون سورتو لا كان كبير، ماشي دي فاكتور ستريسون عاديين، نشوف كيفاش انني نحاول نتجاوز هادوك الفترات ديال لو ستريس. Alors, Madame Fatem Zahra, bonjour docteur, je pense que j'ai un toc au niveau de la propreté de ma maison. Le problème est que je me sens extrêmement bien et apaisée une fois le ménage fait correctement. Justement, هذا هو التعريف ديال الوسواس القهري ديال النظافة. Justement, مني الشرح عطيتيه une fois كديري الميناج وكتساليه كتحسي براسك مرتاحة، سيتادير كو عندك واحد التوتر الا كانت شي حاجه موسخه. دونك اون فوا كديري الميناج ديالك كترتاحي. سانسيرمون الا هادشي كان باش نعاود نرجع للشرح، الا هادشي كان كيدوز لك اكثر من ساعه في النهار وساغوطونتي على الحياه ديالك الاجتماعيه ولا المهنيه، هنا غنقدروا نهضروا على ان توك. الا كنتي مدام فاطمه الزهراء هادشي كياخذ لك واحد الوقت محدد في النهار وكيدوز مزيان. الحاجه الثانيه اللي غادي نشير ليها هضرنا عليها توتالور هي واش مثلا هادشي كيقدر ياثر لك على الدار ديالك، سيتادير الناس اللي جالسين معاك في الدار، واش واش غنفرض عليهم شي حوايج، مثلا ما عندكش الحق تاكل هنا، ما ديرش هادي كل في كوزينه، يعني فارضه عليهم واحد الحظر التجول في الدار لدرجه انهم ما يقدروش ما مرتاحينش. سيتادير كتلقاي واحد لا طونسيون في الدار. الا كانت هنا راه il y a un retentissement على الحياه الاجتماعيه ديالي، دونك ممكن العلاج منه. alors ما هي سفيان مسيو سفيان، ما هي اهم اعراض الوسواس القهري؟ alors سفيان كيف قلنا في الاول وغنعاود نذكرهم. الوغ الوسواس القهري قلنا كاين عندنا واحد الافكار اللي هي كتكون مفروضه على الشخص، اللي الشخص ما كيقدرش يسيطر عليها، كيدير بزاف د المجهودات باش يسيطر عليها ولكن ما كيقدرش. كاين عندي هادوك الافكار كتعطيني واحد التوتر كبير اللي بروغريسيفمون الشخص كيحاول يلقى شي طريقه باش يهبط داك التوتر. دونك كاين عنده جوج ديال الحوايج اللي غيقدر يفكر فيهم، يا اما ليفيتمون دونك الهروب، غيهرب في مره. الى عطينا مثلا ديال ان توك ديال لا بروبرتي ولا وسواس قهري ديال النظافه، غادي يفضل انه ما يبقاش يعيط للناس، ما يعرضش على الناس للدار، دونك يبقى ساكن بوحدو، ما يعيطش للناس باش ما توسخش ليه دارو، ما يخرجش ياكل مثلا برا في الزنقه، علاش؟ حيت يقدر يتكونطامينا وتوقع ليه شي حاجه خايبه، دونك غادي يحيدها. دونك هادشي كيكون عندي ان روتونتيسمون على الحياه الاجتماعيه ديالو. ولا كيكون عنده واحد الفعل اخر اللي هو لا كومبولسيون. هاد الافعال كتكون كدار بطريقه اللي هي كتعاود ريبيتيتيف وكتكون اكسيسيف، كتكون بكثره.
لدرجة أنها كتضيع ليا أكثر من ساعة في النهار، حسب دليل تشخيص الأمراض النفسية والعقلية. دونك خاص ضروري تكون كتضيع ليا على الأقل ساعة في النهار باش نقدر نهضر على وسواس قهري. وبيان سور كي خاص الشخص يكون عارف بأن هاد الأفكار ما عندها حتى شي معنى وإلي أبسورد وكتسيطر عليه، وكيجي كيقول لك راه ما كرهتش ولكن راه ما قدرتش. هذه هي الجملة اللي كتعاود بزاف، ما كرهتهمش يحبسوا ولكن ما قدرتش، ومخي ما بقاش كيرتاح لا ليل ولا نهار. الوغ سؤال، هو ماشي سؤال ولكن lire le Coran ça soulage. lire le Coran ça soulage effectivement, ça soulage bien sûr. هذه ما غنتناقشوش فيها، القرآن ما يمكن غير يريحنا، ولكن ما نساوش بأن لو توك سي اون مالادي اللي هي يونيفرسال. دونك ما عندناش غير حنا، كاينه عند المسلمين، كاينه عند النصارى، كاينه عند اليهود، كاينه عند كل شيء. دونك القرآن غير يحني بيان سور، ولكن كيف كاين الداء كاين الدواء. دونك ضروري لاسوسياسيون دي دو، ما غنقدروش نقولوا القرآن بوحديته وفي نفس الوقت افكتيفمون صادير الناس يمكن يتعاونوا بهم بجوج. الوغ Alors monsieur Hafid tout à l'heure اللي كنهضر لينا على les attaques de panique. Donc كنشوفوه كاتب ليا اوكي effectivement c'est dû à des tocs. Donc هنا متفقه معاك، كاين بعض المرات كيف قلنا tout à l'heure بعض المرات لونكسيتي كتكون طالعه بزاف لدرجه انها كتعطيني des attaques de panique. Donc les attaques de panique هنا حاجه اخرى. Donc السؤال ديالي enfin ماشي سؤال مي هو ديجا الحاجه اللي غنعرفوا ان كنتي كتاخذ دواء اللي هما دي ميديكامون il faut savoir que راه هو نفس الدواء. les antidépresseurs كيداويو لي troubles de panique وكيداويو لو توك بجوج. دونك باغ كونطخ الا كنا كنديروا حصص سو كي تري ريكوموندي فيهم بجوج كو سو سوا على لو trouble de panique ولا على لو توك، لا بسيكوثيرابي كتعطي نتائج مزيانه بزاف. دونك هنا كنقدروا نتعاونوا بحصص ديال لا ريلاكساسيون، لا ريسبيراسيون ابدومينال، كيفاش نهبط هذيك لاتاك دو بانيك. ولكن انكور اون فوا هادشي راه كيتخدم قبل، سيتادير قبل ما تجيني لاتاك دو بانيك، ملي نكون في واحد ليطا اللي هو عادي تما كنحاول نفهم ونحاول ديجا نفهم شنو الفكره اللي عندي في راسي، وعاد انني نخدم بلا ريسبيراسيون وندير واحد الحصص ديال لا ريسبيراسيون ريلاكساسيون كيفاش نتجاوز هذيك لاتاك دو بانيك الا جاتني جوستومون. حيت ملي غتجيني لاتاك دو بانيك راه ما عنديش ما غنفكرش فيها في لو مومون د لاتاك دو بانيك. الفكره اللي غالبه عليا لو بلوس هي انني غنموت، انني غنتسطى، قلبي كيضرب غيخرج من بلاصتو. دونك ما عنديش الوقت فاش نجيب افكار ايجابيه ديك الساعات واخا نبغي. مي باغ كونطخ هادشي كيتخدم قبل دو سورت كو اون فوا كتجيني كنكون داكشي ديجا انا خادمو في راسي وعارف بان راه ما غيوقع ليا حتى شي حاجه من هذيك لاتاك دو بانيك. Alors, question. Alors, Maya, bonjour, j'ai 38 ans et j'ai toujours eu le TOC depuis l'adolescence. Ce qui est bizarre, c'est que j'ai toujours vu ma mère avoir les mêmes comportements. Fermer la porte, plusieurs fois éteindre la lumière aussi. Mon psychiatre m'a dit, tu souffres d'anxiété généralisée aussi. Pouvez-vous éclairer? Merci. Alors, le TOC ou l'anxiété généralisée, c'est deux choses مختلفين. يعني ماشي نفس الشيء. ولو trouble d'anxiété généralisée il me semble حتى هو دار ان لايف par rapport à ça, je vous invite à le voir. c'est واحد الخوف وواحد la peur de l'incertitude وما عارفش، يعني واحد الخوف اللي هو كتير من واحد الحاجه اللي ما عارفهاش، وديما كندير واحد لو سيناريو كاتاستروف عندي، يعني ما يمكنش تكون شي حاجه مزيانه. اون جينيرال ديما جو ماكسيميز لي ريسك وكنفكر في الحوايج الخايبه. لو توك رحنا شفناه شنو هو. دونك هما هذوك الافكار زائد لي كومبولسيون ولا كتكون غير وحده فيهم. الوغ هنا مزيان اللي شرتي لهاد القضيه. علاش معايا؟ لان بعض المرات عندي لو توك باغ ابرونتيساج، سيتادير كنشوف الام ديالي كتغسل بزاف، كتفيريفي الباب بزاف، تفيريفي البوطه بزاف، في راسي كيولي هذا سي ان كومبورطمون نورمال. انا ما كنشوفوش بانه ماشي عادي انني مثلا نغسل يدي 5 المرات قبل ما ناكل. دونك علاش؟ لانني تربيت هكاك وتربيت بان هذه القضيه عاديه جدا. دونك هنا كيولي عندي ان توك باغ ابرونتيساج. هنا غنطلب من الامهات عافاكم اللي عندها ان توك او موان الا هي عندها تحاول
تحاول انها تدوز وتشافى ياك، مي او موان نحاولوا ما امكننا ما نديروش هذوك لي كومبورطمون قدام الاطفال ديالنا، لان كيقدروا حتى هما يطلعوا بنفس المشكل في الكبر ديالهم. ولو توك في لادوليسانس اون جينيرال كيكون لو برونوستيك ديالو ماشي بحال ملي كيجي في لاج ادولت. لاج ادولت حسن، علاش؟ لان لو توك في لادوليسانس اون جينيرال 50% على الاقل فيه كيكون اسوسي ا اون ديبرسيون. دونك الا كاين شي امهات اللي عندهم جوستومون هذا الوسواس القهري ديال النظافه ولا لا سيمتري ولا هذا، الا قدروا ما امكانهم ان هذوك لي كومبورطمون ما يداروش قدام الابناء ديالهم. الوغ مدام ليلى، الله يخليك، شي تريتمون بوغ هذا الوسواس القهري. قلة الناس والخوف وقلة النعاس والستريس. كنحس بالقجة، كنخاف من الموت. اوكي الوغ مدام ليلى، تريتمون ديال الوسواس القهري دونك نعاود نقولوها. دونك كاين تريتمون بالادويه وكاين تريتمون بالحصص. الوغ هنا قله النعاس والستريس. قله النعاس نقدروا تكون اسوسي لو توك، ولكن في نفس الوقت ما نساوش انها تقدر تكون اسوسي لا ديبرسيون. كيف قلنا بان بعض المرات الوسواس القهري كيكون معاه واحد ليطا ديال الاكتئاب. دونك مني عندي قله النعاس واش ولات عندي اون ديبرسيون اون كوموربيديتي مع لو توك، ولا كاين بوحديتو صدير الوسواس القهري بوحديتو. دونك كنحس بالقجه، كنخاف من الموت. دونك هنايا جوستومون عندي ان كوكتيل ديال لي تروبل انكسيو، يعني بزاف ديال الاعراض ديال لونغواس. هادو اعراض عضويه ديال التوتر. اللي شنو الاولى اللي بانت جوستومون. الا كان الوسواس القهري هو اللي بان الاول، راه ولاو كيبانوا عندي اعراض عضويه اخرى. دونك الحاجه اللي غنصحك انك تحاولي انك تشوفي اخصائي نفسي في اقرب وقت، باش الامر ما يتفاقمش اكثر ويولي عندي اعراض اخرى. الوغ مسيو يوسف، دكتورة، واش الناس المدخنين كيتصابوا يكونوا معرضين اكثر للموت من الناس الغير مدخنين؟ الوغ يوسف، لو توك ما عندوش علاقة بالتدخين اولا، ولكن مزيان اللي جبتي هاد السؤال. وغنقول لك بان دو توت فاصون الناس المدخنين كيكونوا عرضة اكثر للموت كالناس اللي ما كيدخنوش بسبب الامراض العضوية اللي كيعطيها التدخين، اسافوار على القلب، شرايين، الرية. دونك effectivement ولكن ما عندهاش علاقة بالتوك. Alors, Youssef, alors j'ai un TOC, mais ça ne se voit pas. Je n'ai pas de comportement qui se voit, mais beaucoup d'idées obsessionnelles autour de la religion. Et du coup, je déprime car je culpabilise trop. مزيان يوسف اللي جبتي لنا هاد السؤال هذا، هو اللي هضرنا عليه توتالور، وهضرنا على لو توك ايدياتيف. وبعض المرات كيكون عنده علاقه بدي سوجي اللي هما طابو ولا دي سوجي انتردي اللي ما عنديش الحق نهضر فيهم. اون جينيرال كيكون عندي علاقه مع سوا الجنس ولا الدين. وجوستومون الواحد يكومونس ا كولبابيليزي، ولا كولبابيليتي براسها قلنا سي ان فاكتور دو ستريس. ولو ستريس شنو كيدير؟ كيطلع ليا لي زوبسيسيون، وكنبقى بيان افيكتيفمون كندور في واحد الدوامه اللي ما كنقدرش نخرج منها. الحل الوحيد هو انها خصها تهرس من شي بلاصه جوستومون هاد لو سيركل فيسيو. لي زوبسيسيون خصهم ينقصوا، الافكار خصها تنقص، و لو كومبورطمون ما عندكش. دونك هنا غنصحك انك تشوف طبيب نفسي ولا اخصائي نفسي. هنا في الغالب الادويه كيعاونوا بزاف في الاول، ومن بعد كنقدروا نعاونوا بالحصص. لا كولبابيليتي عادي انها تكون عندك مسيو يوسف، ولكن الحاجه اللي غتعرف ان هادشي عقل مزيان، بان هادشي كله ماشي لخاطرك. هاد الافكار كلها كتسيطر عليك، دونك ماشي انت اللي بغيتيها، هي الافكار كتسيطر عليك وانت عارفها الي ابسورد، ولكن ما كتقدرش تحبسها. دونك كتوقع كاينه عند بزاف ديال الناس، ماشي انت بوحدك، مي كتقدر تغلب عليها. غير غنطلب منك انك تحاول انك انت تطلب المساعده.
alors هل يعتبر تأنيب الضمير؟ alors لا مشالي هاد alors سؤال هناك نوعان أساسيان متبعان في علاج الوسواس القهري، هما العلاج النفسي والعلاج الدوائي. افكتيفمون مسيو بالعيد هذاك الشيء اللي كنا كنقولوا توطالور. دونك كاينين بجوج، العلاج بالحصص، العلاج السلوكي المعرفي والعلاج بالادويه. الوغ هل يعتبر تأنيب الضمير وجلد الذات نوع من انواع الوسواس القهري او ما نسميه لو بيرفكسيونيزم؟ الوغ لو بيرفكسيونيزم لا ماشي نوع من انواع الوسواس القهري. بيرفكسيونيزم كيقدر يدخل في بزاف ديال الامراض، ماشي بالضبط امراض، مي بزاف ديال لي كلاس. يقدر يكون ان تروبل دو بيرسوناليتي، ولا يقدر يكون عندي ان شيما كوغنيتيف، صادير كابر بهذاك لو شيما من الصغر ديالي انني جو سوي بيرفكسيونيست. دونك الجواب لا، ماشي نوع من انواع الوسواس القهري. الوغ سلام دكتورة، من فضلك أنا عندي خوف ووسواس المرض 7 سنوات، وأنا كنعاني من ألم المعدة والكولون. مشيت عند أطباء بدون جدول، أنا عندي كحة جافة وألم الحلق، عندي تخوف كبير من كورونا، أعيش بإيطاليا وشكرا. الوغ أولا الله يعاونكم الناس اللي في إيطالي، والله يخفف عليكم، وإن شاء الله هادشي كله غادي يدوز بخير. كاينه كحه وكاين الم في الحلق، سي دو سيمبتوم اللي غيقدروا يكونوا في كورونا ولا في نامبورط كيل اوتر غريب. الوغ كنصحك انك هنايا ماشي طبيب نفسي اللي غادي يقدر يعاونك. اولا بيان سور قبل ما نهضر على الطوك ولا اي تروبل انكسيور، حنا قلناها توطالور، اون دوا اليميني، نحيدو من مالادي اورغانيك. ملي ما كتكونش اون مالادي اورغانيك غنهضروا ديك الساعات على مرض نفسي. هنا 7 سنوات وانت عندك القولون العصبي، دونك هادشي كيداوى الا كان القولون العصبي. هنا عاوتاني ما ندخلوش في لا بسيكوز ديال كورونا فيروس، وكتولي اي سيمبتوم جاني كنلصقوا مع الكورونا. ماشي بالضروره عندي كحه راه عندي كورونا. مي السؤال الوغ الا رجعت للسؤال ديالك، دونك ما كاينش وسواس قهري، كاين الكولون ايريتابل اللي هو كيداوى. الكولون ايريتابل كاين شي ادويه اللي كيتخذ واحد المده قصيره وكيحيد هذا المرض. بالنسبه للسؤال ديالك بارابور الكورونا، كنعتذر ما نقدرش نجاوبك واش عندك كورونا ولا لا. الحاجه الوحيده اللي كتبين واش كاينه ولا ما كايناش سي لي بريليفمون. مي بيان سور الا ما كنتيش كان عندك احتكاك بشي واحد كان عنده كورونا، ولا كنتي محترم لو كونفينمون ما كتخرجش من الدار الا للضروره القصوى وانت عارف ما كاين والو، ديك الساعات نورمالمون ان شاء الله راه ما يكون عندك حتى شي حاجه. الوغ الله يخليك. السلام عليكم جواد، الله يخليك دكتوره. الدواء ديال الاكتئاب واش يقدر يتشرب نص طول الحياه؟ ما فهمتش زعما واش يقدر يتخاد حياتك كامله وانت كتاخذ دواء ديال الاكتئاب؟ على حسب. انا نفضل انك تشوف هذه القضيه مع الطبيب المعالج ديالك على حسب الحاله. كاين شي حالات اللي كيبقاو ياخذوا الدواء مدى الحياه، ولكن في الاغلبيه الدواء ما كيتخادش مدى الحياه، كيتخاد واحد المده وكنحبسوا الدواء على حسب واش سي لو بروميير ايبيزود، يعني المره الاولى ولا المره الثانيه ولا الثالثه. مي الدواء اون جينيرال لا بروميير فوا كيتخاد واحد المده اللي كتمشي حتى سنه، ومن بعد كيبدا يتنقص الضوء. الوغ سؤال. عندي ولد كيدرس في الخارج، ولكن للاسف فشل في كل شيء لانه بدا كيتعاطى الحشيش، وكل مره يحاول ان يترك. كنحاولوا ندعموه ونقف بجانبه وكيرجع للادمان. هو الان غير مبالي باي شيء
لا دراسة لا مستقبل لا عائلة. أخبرناه بعدم الاستمراره بالعيش في أوروبا وعودته للمغرب من أجل الزواج ولكنه يرفض، يريد أن يبقى على ما هو عليه أو ينتحر. الوغ قريت لو كومونتير ولكن ما كرهتش نعرف شنو هو السؤال. الوغ اولا ما عنديش الله يدخلك ولدك على خير ان شاء الله والله يعفو عليه. سكي فو كومبروندر سي كو لاديكسيون ولا الادمان بحد ذاته راه سي بيولوجيك، يعني راه بصح ماشي الخاطرو انه يحبس. بعض المرات راه كيكون صعيب على الواحد يحبس، بصح الا كنتي حداه غتقدري تعاونيه الا شاف اختصاصي ولا طبيب نفسي، علاش؟ حيت غيحاول يطلع له الرغبه ديالو في انه يقدر يحبس افيك دي تكنيك ديال لونتروتيان موتيفاسيونيل، دونك غيعاونو باش يحبس. دونك الا قدرتي نتيا تمشي عنده بيسكو هو ما بغاش يجي، حتى هذا حل انك تكوني مرافقاه، لان هذيك الفتره الا بغى يحبس ضروري كي خاصنا اون بيرسون اللي كتكون قريبه للواحد كتعاونوا. علاش؟ لان كيكونوا عندي دي مومون دو كريفين ولا ديك لي اوقات ديال القطعه اللي الواحد كيكون بلوكي، وفورسيمون المخ ديالو كيفكر في حاجه وحده اللي غادي تهبط داك التوتر ولا تكالمي ديك القطعه ديالو. شنو غادي تكون؟ غتكون فورسيمون هي اسهل حاجه هي هذاك الادمان ديالو. دونك الا كان معاه شي واحد اللي غيقدر يواكبو ويعاونو غادي يكون احسن، لان ملي غادي تجي هذيك الوقيته القطعه كيقدر يكون يلقى على من يتاكل ديك الساعات على ما تفوتو، لان راه ما غتبقاش ايترنيلمون، كتبقى واحد المده ومن بعد كدوز. والله يخليه ليك والله الله يعفو عليه ان شاء الله. الوغ Madame Batoul, alors bonjour docteur, ma mère est une maniaque du ménage, ce qui atteint sur mon quotidien avec elle, surtout en cette période de confinement. Que faire s'il vous plaît? Bon, هذه الحالة ديال بزاف العائلة دابا في هاد لا بيريود دو كونفينمون، لأن effectivement ولا كل شيء كيداوي بزاف، enfin كيداوي سيتادير كيعقم بزاف. السؤال واش هي ديما هكا؟ الوغ الا كانت غير هاد لا بيريود ما نقدروش نهضروا جوستومون على ان توك، لان هاد لا بيريود سي اون بيريود اللي هي جديده علينا كاملين. دونك كلنا كنقدروا نعقموا، كلنا كنقدروا نديروا لي بريكوسيون ديالنا او ماكسيموم، وهادشي ماشي اخترعناه، هادشي المنظمه العالميه ديال الصحه اللي قالته. مي الا كان هادشي اكسيسيف، يعني كيبان لك انها كتغسل وتعاود افكتيفمون راه ماشي عادي. اللي غنصحك انه ملي تفوت هاد لا بيريود ديال الكورونا ان شاء الله وهادشي كله يدوز، تما الا بقاو هاد الاعراض بنفس الحده وبنفس الطريقه، انا كنصحك انك تجيبي الام ديالك تدوز عند طبيب ولا عند اخصائي نفسي اللي غيقدر يعاونها. وما كرهتش تقولي الا كان هادشي قديم هنا سي اوت شوز، يعني في هاد لا بيريود ديال الكورونا هادشي تزاد اكثر واكثر، الا فهمت مزيان. الوغ السلام عليكم مسيو حموده. الله يخليك دكتوره، عندي المراه ما كتنعش في الليل، كتبقى سهرانه حتى للصباح عاد كتنعس بسبب وفاه الاخ ديالها. عييت معاها ما لقيت حتى حل، عندها وساوس، بغيت شي سيرو د النعاس يكون افيكاس. الوغ مسيو حموده كنعتذر ما يمكنليش نعطيك شي سميه ديال ان سيرو في ان لايف، لان قبل ما كنعطيو شي دواء ضروري كنقدروا نشوفوا الواحد واش عنده شي امراض سوجاسونت اللي كتمنع علينا اننا نعطيوه شي دواء. نفضل انك تعطيها شي حوايج اللي هما طبيعيين ناتوريل. جرب انك تعطيها دي تيزان الا قدرت تنعس بهم. وفاه الاخر ماشي شي حاجه سهله، راه شي واحد قريب ليها بزاف، الله يرحمه والله يصبرها ويصبركم، سورتو في هاد لا بيريود هادي. دونك هادشي اللي غنقدر نقول لك، ما يمكنليش نعطيك ان سيرو. زعما ايديالمون هي انك تعطيها شي حاجه اللي هي كومبليتمون ناتوريل على ما يدوز هادشي ان شاء الله. Alors, Monsieur Saad Ben Slimane, bonjour docteur. S'il vous plaît, trouble bipolaire et TOC. Est-ce qu'on peut mélanger les médicaments et comment on peut gérer les deux maladies? Et merci.
Alors, trouble bipolaire et TOC. Alors, أولاً, wesh, c'est sûr que c'est un trouble bipolaire, wesh, c'est sûr que c'est un TOC. بهاد المرات راه on n'a pas un TOC. ما عنديش وسواس قهري، ما عندي أفكار obsessionnelles، عندي des idées obsessionnelles بوحدها. Donc, on peut gérer. Maintenant, كيف كنا قلنا بأن الدواء ديال le TOC راهما des antidépresseurs. Or, ملي كيكون عندي ان trouble bipolaire les antidépresseurs حاليا ما بقاتش عندهم لا بلاص بزاف في لو trouble bipolaire واخا نكونوا في لا فاز ديبريسيف كاين شي ادويه اخرين اللي كيتعطاو علاش حيت كيف حنا عارفين بان لي antidépresseurs كيطلعوا ليا كيعطيوني داك ليطا دو فوري كيقدروا يعطيوني ان فيراج مانياك دونك كنولي داك النشاط كتير زايد على القياس دونك هنا الى الطبيب شاف بانه كاين اون بلاص لانتيديبريسور بور كالمي هذوك لي زيدي اوبسيسيونيل ديك الساعات مزيان ولكن راه فورسيمون غادي يدير دي كونسلطاسيون تري رابروشي بور فوار ليطا ديال لو باسيون لان سينو راه نقدروا نطيحوا في لو فيراج مانياك اللي غيكون شويه صعيب اننا نردوا المريض منه ديك الساعات. Alors, je souffre, Monsieur Mohamed, من Dar el-Beida, je souffre de TOC. Mon fils de 15 ans me regarde de travers. Je me fais traiter et je ne lui ai jamais rien dit. Est-ce que je dois lui en parler de ma maladie? Sincèrement, oui. À mon sens oui علاش حيت او موان غيقدروا يفهموا لان بعض المرات العائله ما كتفهمش بزاف او موان غيشوفوا بانك كدير واحد المجهود لان لو توك الا كنتي انت كداوى منه دونك راه كدير مجهود ليك والعائله ماشي غير ليه بوحدو سا سري بيان دو لانتيغري دون لو بروسيسوس ثيرابوتيك لدرجه انك ممكن تديه معاك عند الطبيب ديالك يقدر يشرح له شنو هو لو توك غيقدر تكون عنده واحد الصوره كامله على شنو هي لا مالادي ديال لو توك اصلا وغيقدر يتجاوب معاك اكثر وغيقدروا يعاونوك حتى بارابور للتوتر ديالك لان فورسيمون حتى هما غيوليو يديروا واحد ان بو ديفور من جهتهم باش يريحوك. alors voilà دونك فوالا جات النهايه ديال لو لايف ديالنا ما كرهناش نبقاو معكم انكور بلوس مي انكور اون فوا كنجدد الشكر لاسوسياسيون ديال لايم بسي مازال كاينين بزاف ديال لي لايف دونك غنطلب منكم انكم تكونوا في المواعيد كيكونوا مع 5 د العشيه و9 ولا 10 د الليل على حساب في الليل ما عليكم غير تدخلوا لاباج ديال لايم بسي وغتشوفوا التوقيت ديال لو لايف ديال لو سوار كنشكركم بزاف على الاسئله ديالكم سمحوا لينا لما جاوبناش على جميع الاسئله مي اون ريست جوانيابل اون انبوكس ممكن تصيفطوا اي سؤال مرحبا بكم ما تنساوش بقاو في داركم ماشي باش نخلعوكم مي باش هاد لا كريز ديال الكورونا فيروس دوز لو بلوتو بوسيبل ان شاء الله ويخرج البلاد ديالنا سالم منها و جيسبر نخليكم كلكم بصحه مزيانه وبسلام عليكم.